الآن أنا أدعو شخصا معروفا في العالم بمهارة التلاوة القرآن، الشيخ الفاضل الجليل سادات القراء والمعلم المكرم معالي الشيخ القاري المقري الشيخ أحمد الجهري من جمهورية مصر أن يتلو علينا بآيات بينات من القرآن والفرقان. تفضل يا شيخ مشكورا ومأجورا. أهلا وسهلا. مرحبا مرحبا. أهلا وسهلا أهلا وسهلا. زور سے ذرا. أهلا وسهلا أهلا وسهلا. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. عظمت قرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام. الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله. إيكو آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله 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 الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله أكبر.
أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر. أحسن، جميل، أحسنت يا شيخ. وكفى بالله شهيدا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله بارك الله فيك. هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. नारे तकबीर। अज़मत कुरान, शान कुरान, फज़ाइल कुरान, तसीर कुरान, अज़मत कुरान, शान कुरान, अज़मत कुरान, शान कुरान, अज़मत कुरान, मिस्री कुर्रा किराम। माशाअल्लाह तशरीफ रखिए तशरीफ रखिए. माशाअल्लाह। अहसन, जमील। माशाअल्लाह माशाअल्लाह या शो माशाअल्लाह. बारक अल्लाह लक बारक अल्लाह लक. भाई बैठ जाए, बैठ जाए। अय्यदक अल्लाह बिनुस्रिह अय्यदक अल्लाह बिनुस्रिह. बारक अल्लाह फी सौतिक। अल्लाहुम्मा ज़िद फज़ल. هو
الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. سبحان الله. ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. سبحان الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول ما شاء الله. بارك الله في صوتك وفي عمرك. بارك الله. اللهم أيده بروح القدس. اللهم زد فزد. اللهم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. ما شاء الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. سبحان الله. ما شاء الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. أحسنت يا حبيبي. أحسنت. أحسن جميل. ما شاء الله. ما شاء الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. سبحان الله. ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة سبحان الله. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه. ما شاء الله. ما شاء الله. يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. سبحان الله. الله أكبر. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله ما شاء الله. والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. اللهم زد فزد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله لك. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. أحسنت يا حبيبي أحسنت ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى. الله أكبر الله أكبر. ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. فأما اليتيم فلا تقهر. الله أكبر. وأما السائل فلا تنهر. الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله
माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। गूंज जाना चाहिए हाल, गूंज जाना चाहिए सुभान अल्लाह की आवाज से। अल्लाह अकबर। الشيخ अहमद अल जोहरी जिंदाबाद, الشيخ अहमद अल जोहरी, الشيخ अहमद अल जोहरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك الله أكبر، الله أكبر. أحسنت يا شيخ، اللهم زد فزد. بارك الله في صوتك وفي علمك. بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.